بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين بسم الله السلام عليكم إن شاء الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا جزاك الله خيرا جزاك الله خيرا ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله الحمد لله يرحمك الله يهديكم الله ويصلح بالكم اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم اللهم وبحمدك أشهد أن لا
وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. لا بأس طهور إن شاء الله. لا بأس طهور إن شاء الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. باسمك اللهم أموت وأحيا. باسمك اللهم أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.